السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، أول يوم بعام 2026، أحييكم. هاي العينة ما شاء الله تبارك الله ممتازة. شوفها هيك على الجنب مقصة هون، هاي ليزر، هاي ساتر حوالي بيت. عينة حاليا بعدنا، بعد شوي بنشتغل، بس تيجي الموافقة عليها بنشتغل الكمية كلها. خليكم معنا. رغم انه الاسوار هاي والفلل والامور هاي نادرا انا ما اشتغلها، مش عارف اخر مرة امتى اشتغلناها، اظن من قبل 10 سنين. فاختصاصنا احنا بالمقطورات، ما هو بالابواب والاسوار والكذا، لكن بنشتغلها. احنا كله حديد، والحديد كله واحد تقريبا، اللي بيعرف يشتغل بشغله بيشتغل بألف شغله، لكن اختصاص ثاني. ايش هذا الصوت؟ هذا الحديد تبعنا. طلع الحديد تبعنا هذا. هسه باقي عندنا الدهان، نعمل له دهان ونوديه. خلاص. هذا اللون بيج. في واحدة ثانية بدكم إياها، هاي عينة، لكن هاي كبيرة شوي فتحاتها، هاي أصغر أنعم، نفس ال design يختلف شوي. كثير من الأحيان الزبون بغير ال design بعد ما نركب العينة، يشوف على الطبيعة، أحيانا بيغير هيك رأيه، بيقول لك لا ليها أصغر شوي، أكبر، حتى اللون مناسب غير مناسب. هاي الأمور يعني عملية، عملية أفضل. يوم يقول لك واحد تشوفها على الطبيعة، طبيعة أفضل. شايفين هاي القطعة الرياضية هاي؟ هاي كلها عينة، هاي كلها عينة عشان نشوف كيف شغلنا فيها. طبعا ملفوفة بلاستيك، بعدين نفكها ونصورها تفاصيل، بس فيها تفاصيل حلوة يعني، شغل عدل اشتغلناها حلوة، أنا عجبتني والله. صار موعد الغداء، نروح نتغدى غدا خفيف في العادة. السلام عليكم، كيف حالك يا صديق؟ السلام عليكم. بدنا فطيرة مع جبنة وبيض، وحط لنا فلفل عليه، بس بدون كاتشب. ها؟ لا، يعطيك العافية. الحمد لله رب العالمين. هلا حبيبي. شبكة. خلينا نروح للورشة نكمل شغلنا. ليش بتغدى أني فطيرة أو شغلة بسيطة؟ سبق قلت. لأني أنا عادة يوميا الصباح بفطر فطور خفيف، يعني فنجان قهوة على تمر، وبظل عليها عادة للأربعة. أي أحيانا بتغدى، يعني بقول خلاص بتغدى الظهر، فترة الاستراحة، احنا عندنا استراحة ساعة، فبتغدى فيها. بتغدى ايش؟ أكلة خفيفة. وجبتي الأساسية هي الساعة 4، ما هي الظهر. عملوا له صنفرة. هذا أساس أول شيء إحنا بنرشه عشان الصدى، بعدين هسه بنرش اللون، لون رصاصي. هذا لون رصاصي، وهون في لون البيج اللي شفتوه أول شيء، هذا البيج. جبت الدباب، شكلي بطلع الدباب اليوم. يلا حملون حملون يا شباب، هذا السلم عشان نجرب العينة. حملوا الأغراض. جاهزين؟ يلا بسم الله. كيف سواقة الدباب؟ حلوة ها؟ مية مية والله كويسة. جربت تاني، مع انه صار عندي سيارة بس خلص الدباب استخدمه هون للشغل، معي عينة معي شغلة اشتري اغراض بروح فيه، باخذ معي الشباب هون وبنروح نروح بالدباب. ما شاء الله الربيع طالع هون على جنب الطريق، العشب. ان شاء الله يكون صوتي واضح. ضجيج كثير بالدباب، بس يعني كويس. هذا وين البنزين تبعه؟ احمر 50 هناك هناك. وصلنا المنطقة. حلوة هاي المنطقة كلها فلل، في شيء متصل في شيء منفصل، بس كلها تشبه بعض الفلل. هون المنطقة هاي. خلصنا، حملنا رجعنا للأغراض مرة ثانية وننطلق إلى عسفان. هذا الدباب كل شيء عادي فيه، لازم نفتحه فتح يدوي. السلام عليكم، كيف حالك؟ جيراننا. وين تاني نفر يجي يسوي مساعدة؟ مامون باي، يلا يلا تعال شيل، تعال سوي مساعدة. خلصنا يومنا بالعمل، يعني اشتغلنا عينة مع قص مع تصميمها مع كله وتعديلها وتجربتها، وخلص يومنا. نشوفكم بكرة.